بارد، ولا سحر ولا شعوذه، هو كده كده هيبقى سمنه بلدي لوحده، مش محتاج اي اضافات. بس كده يا جماعه، هدي النار عليه وهسيبه بقى براحته خالص، بياخد وقت طبعا على ما يستوي شويه كده، واوريكم وصل لايه. بصوا يا جماعه، بعد ما فات تقريبا كده حوالي 3 ساعات عشان ما اكدبش عليكم، معلقه سخنه جدا، سبتهم 3 ساعات على نار هاديه. بصوا لحد ما عمل ازاي. اما بقى اللي عايم على الوش ده بقى فانا بعشقه، ده يا جماعه اسمه القشيم. عارفين لو مش متغديه كنت كلت معاكم لقمه دلوقتي. بصوا ده باخد بقى منه حته كده تتصفى كده كويس، وعلى لقمه بلدي وشعره ملح وشعره فلفل، واديله